السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. أوجد طول الضلع بي دي في المثلث. معنا هنا مثلث A B C، وعندك هنا A D هنا عمودي هنا صنع زاوية قائمة، وعندك هنا زاوية C 45 درجة، وعندك ال BC هنا طولها 7 سنتيمتر، وعندك ال AB هنا 5 سنتيمتر. وعندنا في معطيات معطى معانا إن ال B دي هنا أقل من السي دي، يعني السي دي بتكون هي الأكبر. طبعا المطلوب إيجاد بي دي. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة المتميزة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لو جينا إن احنا نركز على المثلث اللي أنا ظللته باللون الفيروزي، هنا عندك A D C، هو مثلث قائم طبعا هنا، يعني الزاوية دي 90، وبالتالي الزاوية C هنا 45، يبقى لابد إن الزاوية اللي هنا تكون زيها 45 درجة. وطالما الزاويتين متساويتين يبقى أفهم من كده إن ال A D الضلع ده لازم يساوي الضلع اللي هنا زاوية، يبقى ده مثلث متساوي مثلث متساوي الساقين. طيب الضلع اللي انا لا اعلم طوله، هنرمز للضلع هنا اكس، يبقى ده اكس ايضا هنا اكس. طب السبعه دي كانت لكل مين؟ البي سي كاملا، يعني اذا البي دي ممكن نقول عليها 7 ناقص كام؟ 7 ناقص اكس. وهنا انا هبتدي اركز على المثلث اللي انا ظللته باللون الاصفر، مثلث هنا ADB. هذا المثلث مثلث طبعا مثلث قائم هنا، فبالتالي انا ممكن اشتغل بنظرية فيثاغورس. يعني المثلث هنا الموجود معايا هيكون اسمه ABD، هو قائم طبعا عندي الدي، فبالتالي هشتغل بفيثاغورس. هنا A وهنا B وهنا C. عندنا فيثاغورس كانت بتقول ان ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. هنعوض عن الكلام ده، ال A تربيع اللي هي ال X تربيع زائد ال B اللي هي 7 ناقص X اهي، 7 ناقص X الكل ده تربيع بتساوي ال C تربيع اللي هي 5 تربيع. نبتدي هنا نكتب ال X تربيع دي زائد 7 تربيع يعني 49. 49 ناقص 14، اتنين الأول في التاني يعني 14 إكس زائد الإكس تربيع دي بتساوي ال25. طيب أنا هنا عندي الإكس تربيع وهنا إكس تربيع، يعني الاتنين دول ممكن نقول عليهم 2 إكس تربيع. 2 إكس تربيع ناقص 14 إكس. هنا عندك دي 49 وهنا دي 25. طيب ممكن نقول هنا لو دخلنا ال 25 جوه هتكون طبعا بإشارة سالبة، يبقى إذا المجموع عندك هيكون 24، ونقول هنا بتساوي هنا الصفر عشان نكون طبعا معادلة. هنقسم هنا على الاتنين. طيب لما أقسم على الاتنين يعني دي إكس تربيع ناقص السبعة إكس زائد 12 هنا بتساوي الصفر. فبالتالي هيكون معانا نكون هنا قوسين، دي طبعا بتساوي الصفر، هنا اكس وهنا اكس لشرطين. هتلاحظ ان هم هيبقوا الاتنين سالبين، لان طبعا هنا هنا الاشاره دي موجبه، فبالتالي هنا هنقول 3 وهنا 4، للتلاتة و4 هنا هيكونوا سبعة، وهنا لو ضربناهم في بعض يعطي ال 12 كده مظبوط. طيب هنا تدي لك الاكس، تدينا كام؟ اكس ناقص 3 بتساوي كام؟ بتساوي الصفر، يعني الاكس على طول بتعطي 3. الاكس هنا بكام؟ ب3. طيب وهنا الاكس تعطي كام؟ الاكس بتعطي 4. طب أيهما اللي احنا هنعتبر الإكس بالقيمة بتاعته؟ وأنت كان عندك من المعطيات معلومة إن كان عندي هنا البي دي أقل من السي دي، البي دي أقل من السي دي. فبناء على هذه المعلومة الإكس ب3 ما تأديش النواتج، يبقى إذا الإكس هتكون بكام؟ الإكس هتكون ب4. طب الإكس ب4 يعني إذا 7 ناقص 4، يبقى هتكون البي دي هتكون بكام؟ قيمتها ب3. يعني عندي هنا ممكن إن أنا أبتدي أكتب البي دي هتساوي 7 ناقص الإكس، يعني بتساوي 7 ناقص 4، يعني البي دي هتساوي 3 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.